السلام عليكم يا إخوان، أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم عملة ورقية من فئة 20 درهم التي تم إصدارها سنة 2005 لجلالة الملك محمد السادس. وكما تشاهدون إخواني، هذه الورقة البنكية مميزة وجميلة الشكل، وهنا يوجد في رسم هذه الورقة صورة لبوابة باب شلة بالرباط، معلمة تاريخية، وكتابة للقيمة الإسمية للعملة بالحروف والأرقام. وفي الوجه الآخر كما تشاهدون قصبة الوداية بالرباط، وعلى الشمال بوابة ضريح محمد الخامس رحمه الله. فهذه الورقة البنكية جميلة الشكل بزخرفتها وشكلها، وهي ورقة تذكارية ثاني عملة التي أصدرت في ورقة 20 درهم، ولا زالت تتداول. هذه الورقة زالت متداولة لحد الآن، ولكن القيمة لهذه الورقة بالنسبة لهواة جمع النقود والأوراق البنكية سعرها أي ثمنها يبدأ من 80 درهم إلى 100 درهم. وفي بعض المواقع كموقع أبيتو بعض الإخوان منزلينها في أبيتو، كل واحد وكيطلب الثمن ديالو. كاين اللي طالب فيها 1000 درهم، وكاين اللي طالب فيها 1500 درهم، ومن حقه يطلب باللي بغا، لأنها ملكه وعطي قيمة العملة المغربية. يطلب فيها حتى 5000 درهم من حقه، وأي فرد من حقه يطلب الثمن اللي بغاه هو. ونشكركم إخواني على تتبعكم لنا، ونسأل الله أن يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.